ليه الناس في أمريكا بتغسل هدومها بره البيت؟ الغسيل كسر ايديا والصابون جوه في عينيا. والحقيقة أكتر حاجة استغربتها لما جيت البلد دي موضوع غسيل الهدوم. يعني عارفين، ما كنتش أتخيل أبدا في يوم من الأيام إن أنا أحكي عن الغسيل. تخيل تعيش في بيت والله مش عارف أنا أقول إيه. يعني الغسالة في مصر موضوعها سهل، يعني مفيش بيت في مصر مفيهوش غسالة أيا كان بقى، سواء أوتوماتيك، فول أوتوماتيك، نص أوتوماتيك، غسالة عادية، بس في غسالة. وعلشان في مصر كله بينشر هدومه في البلكونات عادي، فمش محتاج غير الغسالة. لكن هنا علشان المظهر الجمالي والشكل العام بتاع البيوت ما ينفعش الناس بتنشر هدومها بره. دي نقطة. النقطة التانية برضو علشان الجو هنا شتوي زيادة عن اللزوم، والتلج بينزل معظم السنة، فمش هينفع انت تنشر هدومك من هنا وما تنشفش خالص. يعني ده حتى حاجة لا تعقل. فبيضطروا يجيبوا الجهازين دول، الغسالة ومجفف الملابس. لحد هنا تمام. لكن المشكلة هنا مش كل البيوت فيها الغسالة والمجفف. طب الناس هتضطر تعمل ايه بقى؟ هنا بقى عاملين نظام غريب صراحة. يعني انا كنت بشوف في الافلام الاجنبية لما كنت بسمع افلام في مصر، مكان كبير فيه غسالات كتيرة، يعني صف غسالات وفوقيها طبعا المجفف. فالناس تلاقيها نازله كل فتره، كل اسبوع، كل ايا كان المده اللي هم عاملينها، فتلاقي الناس بتجمع هدومها وتحطها في شنطه العربيه وتروح تغسل الهدوم. لان في امريكا الغسيل بره البيت ده مش فجر، يعني دي مش ناس فجيره. مثلا الغساله هنا مهما كان ثمنها الناس تقدر تجيبها عادي، لكن هو نظام السكن هو اللي مختلف. والسبب مش واحد، ده وراه قوانين ومصاريف ومساحات كمان. اول حاجه الشقق مش مجهزه للنظام ده. يعني ايه؟ يعني تلاقي بيت فيه اكتر من شقه والسكان كل واحد قاعد في الشقه بتاعته، فتلاقي العماره تعمل اخر دور تحت خالص غساله كبيره وفوقيها المجفف لكل سكان العماره. ده نظام. السبب التاني ان الناس مش بتقدر تحط الغسالات في البيوت. الميه والكهرباء مكلفين جدا هنا، فبتلاقي انت جبت الغساله تكلفتها عليك بالكهرباء والميه والصيانه بتاعتها مكلفة جدا. ده غير ان اصلا ده لو لقيت مكان ان انت تركب غسالة عندك. فملاك البيوت اللي بيأجروا للناس الشقق بيفضلوا يحطوا جهاز زي ده، مثلا بدل ما في كل شقة يبقى فيه غسالة، لا بيحطوا غسالة واحدة بتبقى موجودة في الدور الارضي وفوقيها المجفف. في حاجة برضو هنا، الناس هنا بتتنقل كتير ما بين الولايات، فهتلاقي ان الاحسن ليك وانت لما تيجي تمشي او تعزل انت مش محمل اجهزة كتيرة. وده قلته قبل كده برضو في فيديو. لو انت عندك غسالة فانت كده محظوظ والدنيا تمام. لو ما عندكش فالناس هنا متعودة تغسل هدومها بره. عايز اقول حاجة، الاماكن اللي فيها اكتر من غسالة اللي هم الناس العامة بيروحوا يغسلوا فيها، دي بتبقى غسالات ضخمة، غسالات كبيرة جدا. يعني ممكن في الغسلة الواحدة تغسل كل هدومك اللي انت ممكن تتخيل تغسلها بالغسالة العادية بتاعتك في 4-5 غسلات. لو انت بعد ما عرفت موضوع انك ممكن تغسل هدومك بره، هل دي حاجة ممكن تعطلك انك تيجي امريكا ولا لا؟